مرحبا، دا تسمعوني؟ طبعا ماكو هواي اليوم، بس 7. يمكن ننتظر شوية بلكي البقية يجون. هلوات حبيباتي. خلينا ننتظر شوية بلكي البقية يجون حتى نشوف، لأن اليوم العدد ويانا أكثر، اللي شاركوا أكثر، وأكو هواي من عندكم شاركوا مرتين، فأسماءكم حتكون موجودة مرتين مثل ما تشوفون هنا. الأسماء كلها موجودة هنا، راح أنزل على كيف حتى تتأكدون من وجود أسماءكم. الماوس ما يتحرك. طبعا مسوية للأسماء شافل، يعني مو كلها تجي ورا بعض، بس اللي شاركوا مرتين أسمائهم موجودة مرتين، وأكو مرة واحدة. وأكو ناس شاركت دزوا إيميل، وأكو أكثركم على الانستغرام، وأكو هواي ناس تقول لي ما عندي انستغرام، ما عندي إيميل، يعني ما أقدر. لازم يكون عندكم انستغرام أو إيميل حتى تقدرون تدزولي، لأن ما أقبل يكون موجود بالشات. وأكيد هو الواحد لما يكون عنده يوتيوب لازم يكون عنده إيميل، يعني ما تقدر تفتح يوتيوب أو ما تقدر تفتح يوتيوب إلا يكون عندك إيميل. فأني أتعجب من الناس اللي تقول لي ما عندي إيميل. الساعة 2 وأكثر الناس نايمين. okay، راح أحاول إن شاء الله الأسبوع الجاي أغير الموعد. أني لأن الموعد هنا يعني زين إلي، لأن إحنا الفطور عندنا، أني بأمريكا طبعا مو بالعراق، والفطور عندنا الساعة 7:45، يعني يا دوب ألحق آكل لقمة وأجي حتى أحكي وياكم، وأكون طبعا راجعة من الشغل، فهذا الوقت مناسب إلي على مود هيج اخترته. بس إن شاء الله راح أغيره على مودكم، بما أن الوقت مو تمام فراح أغير الوقت. ممكن تكتبوا لي شنو أحسن وقت، بما أن رمضان هسه، فشنو أحسن وقت إن تقدرون تكونون أونلاين حتى أشوف على ضوء يعني وقتكم ووقتي، وأشوف أختار شيء إنه يكون مناسب إلكم ومناسب إلي. الصوت بيوشى هسه، دا أقرأ انتو ايش كاتبين لي. الصوت بيوشى، دا تسمعوه زين ولا لا؟ اكتبوا لي اذا الصوت زين هسه ولا بعده بيوشى. 2 الظهر، 2 الظهر بتوقيت العراق، مو هيك؟ okay، راح اشوف 2 الظهر يا ساعة يكون عندنا، واذا اكون موجودة بالبيت الساعة 7 الصبح. الساعة 2 الظهر يعني 7 الصبح عندنا، 7 الصبح اني اقعد حتى اكمل كل شيء. خلي اشوف ان شاء الله، احتمال اقدر اسوي، احتمال اقدر اسوي 6 الصبح، اقعد من وقت. راح اشوف، لان اعرف الكل يطبخ، فاكيد ما راح يكون بعد الساعة من 2 للفطور، هاي راح يكون صعب. ان شاء الله راح نشوف. هسه راح ابدي، راح اسوي السحبة، ما اريد اطول عليكم بما ان الوقت متأخر واكيد دا تتسحرون. فراح ابدي، وراح اسوي الشافل مرة ثانية هنا حتى الاسماء كلها يتغير اماكنها. وهسه راح نقول بسم الله، وان شاء الله واحد من عندكم يفوز. سجاد رياض، سجاد رياض اللي فاز وياي. طبعا المرة اللي فاتت همين ولد وهسه ولد. وينكم بنوتات؟ وينكم؟ هذا الانستغرام مالته وهذا اسمه سجاد رياض. إذا موجود ويانا عالشات سجاد، اكتب أنت موجود. هذا هو الانستغرام مالته اللي هو ZHRHLRBY4173، والاسم سجاد رياض. بما أنه ماكو أحد، شنو أحمد علي روعة ما شاء الله. أحمد علي أنت اللي فايز؟ سجاد رياض أني. okay، مبروك سجاد، همزين أنت موجود. مبروك إلك سجاد، بس اكتب لنا أنت من وين، أنت من العراق ولا من أي بلد ثاني؟ لأن ما أعرف بصراحة. بس بنية؟ سجاد طلع بنية. Wow. So okay حبيبتي، شنو اسمك؟ سجاد رياض اني. Okay احسن، محتاجة سجاد رياض اني. سجاد رياض اني بنية. Okay، اذا ما حابة تكتبين اسمك ف اكتبي لي اياه، بعدين راح اتواصل معاك على الانستغرام. طبعا الحب يمي وما يخليني احكي، كل ما احكي حكاية لا خليني احكي يابا، خليني. خبلني. ماشي. So همزين طلع سجاد رياض، طلعت بنية الحمد لله. المرة اللي فاتت فاز ويانا ولد وكان اسمه شنو اسمه؟ علي، كان علي عبد الواحد، وكان من محافظة كربلاء من العراق. اليوم سجاد رياض أنا فزت حبيبتي، مشكورة. أنا من العراق البصرة حبيبتي، مبروك إلك يا عمري، وإن شاء الله باكر راح ندز لك المبلغ. وإن شاء الله أتواصل وياك هسه على الخاص على الانستغرام حتى أخذ معلوماتك، اسمك الكامل، وإن شاء الله ماشي. ما أطول عليكم، عندكم سحور، ما عندكم، عندكم سحور فما أريد أطول عليكم. وإن شاء الله الأسبوع الجاي حظ أوفر للأخوة والخوات الثانيين إن شاء الله يا رب. لا تنسون أكو أسبوع ثالث وأسبوع رابع، يعني بعد عندنا سحبتين، تابعوني وإن شاء الله يا رب تفوزون. تصبحون على خير أو صباح الخير، وأشوفكم إن شاء الله أو أحكي وياكم الأسبوع الجاي. Bye bye.